السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أحبائي في قناتكم أسهل الوصفات. وصفة اليوم خاصة بالسعال، خاصة نحن في فصل الشتاء، يعني منتشر كثيرا مرض السعال خاصة لدى الأطفال والكبار أيضا، يعني حتى يأكلوا دواء تاع الطبيب يعني نلاحظوا أن الطفل لم يشفى من هذا المرض. وصفة اليوم سهلة جدا ونتائجها فعالة مجربة من أفراد العائلة كلها، وبإذن الله راح تجربوها وراح تستفيدوا منها إن شاء الله. قبل ما نبدأ في مكونات الوصفة، أتمنى منكم أحبائي أنكم تشتركوا في قناتي، وذلك بالضغط على الزر الأحمر وتفعيل زر الجرس لكي تصلكم جميع وصفاتي السهلة والبسيطة، ومكوناتها دائما تكون متوفرة عند كل بيت. نبدأ على بركة الله في مكونات الوصفة. قلت الوصفة سهلة جدا وبسيطة ونتائجها فعالة بإذن الله. قلت أول مكون وهو السكر، يعني السكر العادي، يعني ناخذ ملعقتين مثلا من السكر العادي، والزيت. المكون الثاني هو الزيت العادي تاع المطبخ، يعني اللي نطبخوا به الأكل تاعنا، مش زيت الزيتون وإنما الزيت العادي، الزيت النباتي. قلت نفس كمية السكر، مثلا ملعقتين من السكر مع ملعقتين من الزيت. هذه هي الوصفة. قلت دائما أنا أحب أن أقدم الوصفات البسيطة والسهلة واللي تكون مكوناتها متوفرة في كل بيت. طريقة تحضير الوصفة سهلة جدا. قلت يعني نخلط الزيت مع السكر عادي. قلت مثلا ملعقتين زيت مع ملعقتين من السكر، نخلط هذا الخليط عادي، ثم نعطي للطفل يتناول ملعقة منه، يعني كل ساعتين أو 3 ساعات نعطيه ملعقة متوسطة يأكلها الطفل. من الأحسن يكون نبدأ من الصباح على الريق، تفوت فترة 2 أو 3 نعطيه ملعقة، 2 أو 3 نعطيه ملعقة، وفي الليل قبل النوم أيضا نعطيه ملعقة. يعني راح تلاحظوا أنه شفي نهائيا من السعال. وهذه الوصفة مجربة وسهلة، وإن شاء الله سوف تفيدكم وتتخلصون من مشكل السعال وتتخلصون من الأدوية الطبية بإذن الله. وعيد الوصفة. قلت عندنا ملعقتين مثلا من السكر العادي، أضيف لها ملعقتين من الزيت العادي متواجد في المطبخ، يعني اللي نطبخوا به. نخلط المكونين مع بعض، يأكل الطفل ملعقة، من الأحسن في الصباح على الريق، ثم بعد 2 أو 3 نعطيه ملعقة، 2 أو 3 نعطيه ملعقة، وهكذا حتى الليل قبل النوم أيضا نعطيه ملعقة. مع تكرار هذه الوصفة إن شاء الله سيشفى الطفل أو حتى الكبار، يعني يستعملوها الكبار أيضا، نتائجها فعالة بإذن الله. هذه هي وصفة اليوم. إن شاء الله أكون قد أفدتكم بهذه الوصفة السهلة والمجربة بإذن الله. أتمنى منكم جميعا إخوتي وأخواتي أنكم تشتركوا في القناة وتدعموها، وذلك بالضغط على الزر الأحمر لكي تصلكم جميع وصفاتي السهلة والبسيطة والمجربة بإذن الله. أتمنى لكم أيام طيبة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.